السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم معايا في لا فيديو ديال اليوم. كنتمنى لا فيديو ديال اليوم يلقاكم بصحه جيده وباحسن الاحوال وتكونوا كاملين اون فورم. سينو الفيديو ديال اليوم بزاف الناس كانوا طلبوني عليه من بعد لا فيديو ديال القميصات وديال العبايات. بزاف البنات كانوا طلبوني انه ندير لكم فيديو خاص بالجلبات، واليوم عندنا لكم اشكال اللي زوينه بزاف وكتحمق، والاهم من ذلك انه الثمن في متناول الجميع. ما كاينش شي وحده اللي غادا تلقى لا مشيتي خيطتي جلابه ولا جون فصلتي عند الخياط امبوسيبل انها تقام عليك بهذا الثمن. يلا البنات، ما نفكركمش عاوتاني اللي اول مره كتشوف القناه ديالي كنتمنى انك تشتركي معايا في القناه بالضغط على الزر الاحمر اللي كاين اسفل الفيديو. واهم حاجه البنات اللي ما ضروري خاصكم ضروري ما تنساوهاش هو انكم تفعلوا داك الجرس اللي غادي نخلي لكم هنايا. هذا ملي كتكليكيو عليه اولا ملي كتفعلوه اون فوا كنلوحو الجديد ديال القناه كتوصلوا به نتوما الولا كتجيكم نوتيفيكاسيون بحال الشكل ديال الميساج كيجيكم فوق، كتكليكيو عليه كتشوفوا الفيديو نتوما الاولين. ما تنساوش تخليو لي بزاف ديال لي لايك او كومونتير ومونطاج لكم بزاف ونخليكم نيشان مع لا فيديو. الوغ البنات، بالنسبه لاول جلابه معنا اليوم، عرفتش الكاميرا مش دات مزيان. الوغ كيف ما قلت لكم بالنسبه لاول جلابه معنا اليوم كتجي هي هذه. شوفوا الستيل ديالها، كتجي البصله ديالها بحال البصله ديال العبايه، كيجي الستيل ديالها غزال بزاف. هنايا لكم داخل مع جلابه جونغ فصاله كيمونو، وهنايا فيها هاد لي موتيف بحال هكا مخدومه هنايا بخدمه المعلم. بالنسبه لا كولور مخدوم نوار بالبرونز، فريمون لا كولور فنه. وهاد الزويقه هنايا كتفكرنا بداك التراث المغربي ديال جليج. المهم زواقه ارابيسك. هانتوما البنات بالنسبه لطولها كتجي طويله. انايا لابساها سبور كيف ما كتشوفوا، لابساها مع سبديله ومع زويه في الابيض. بالنسبه للثمن ديال هاد اللباس هادو كيبقاو ب 270 درهم. هانتوما البنات، وحتى في القب سمحوا لي نوريكم خصها يكون شعري كيبان من اللور. حتى في القب هنايا راه كيكون فيها طريزه، نفس الطريزه اللي عندنا هنايا في الصدر كتكون في القب. فريمون البنات هادو الثوب ديالهم خلاص ما نحتاجش نشكر لكم والله العظيم الا مريحه بزاف، والثوب ديالها مبرد وخلاص مع هاد الوسوعيه هادي. بالنسبه للبنات اللي فحالي كيعجبهم يلبسوا شويه داكشي متيسع، راه كتجي فريمون مريحه بزاف في اللبسه. وخلاص كيف ما قلت لكم ملي كتلبسوها سبور صافي راه الراحه التامه. يلا البنات ندوز نوريكم الجلابه الثانيه ان شاء الله. الوغ البنات بالنسبه لثاني جلابه معنا اليوم هي هذه اللي كتجي في هذا الغوز نيود ولا كاشير كيف ما كنقولوا ليه هنايا. حتى هي دائما نفس الفصاله، كتجي فصاله كيمونو، كتجي فريمون عريضه بزاف ولباسه اي طاي يمكن ليها تلبسها. خلاص طويله حتى لتحت وفيها فتيحات هنايا في الجنب. وهذا لو ستيل عندنا كامل مخدوم بالبرونز دايوغ، وفي خدمه المعلم هنايا فيه العقيدات نصف طوق، وخلاص هنايا السفيفه في الكميمات. كما قلت لكم بنات بالنسبه لهذا لو ستيل هذا اللي كما قلت لكم كيجي بحال هكا، والفصاله ديالو هكا جون فصاله كيمونو، كيجي ب 270 درهم. الثوب نوعيه اللي فخمه ونوعيه اللي ممتازه بزاف. كيف ما كتشوفوا هنا كيبان لكم كاليتي ديال الثوب في الكاميرا، كيجي فريمون زوين بزاف ومبراده البنات. اهم من ذلك انها مريحه. يلا ندوز دابا نقيس لكم شي وحده اخرى ان شاء الله. ودائما البنات في نفس لو ستيل ولا في اطار نفس الزواقه الارابيسك كيف ما قلت لكم عندنا هذا البلو ماري اللي كيجي ستيل ديالو فن بزاف. دائما الطوله ديال الجلابه كاملين طويولين، يعني اي وحده تقدر تلبسها. وحتى الكم راه كتجي بخيسك الكم هكا. سي جوست كو انايا لا في حوايج العاديين لا جلال لا في اي مناسبه كيجي ضروري نكون مقفضه. الوغ كيف ما قلت لكم كيجي ستيل ديالها بحال هكا دائما طويله وفيها جوج فتيحات. بالنسبه للفتيحات البنات راهم قصارين، زعما بالنسبه للبنت اللي ما كتبغيش فتيحات يمكن لكم تلبسوا معاها زعما كولون ولا تخليوها حتى بوحده، زعما راه ماشي شي طلوعيه اللي طالعه بزاف. الوغ ندوز دابا نقيس لكم، ما عرفتش واش نقيس لكم لي كولور كاملين، المهم نحاول نوريكم لي كولور اللي باقيين عندنا في هاد الزواويقه. الوغ دائما البنات في هاد الزواقه لا كولور اللي باقا فيها هو هاد لو بيج جولد، كيجي زوين بحال هكا حتى هو يا مخدوم بالبرونز. بالنسبه لهادو راه كاملين خادمينهم بالبرونز، كيجيو زوينين بزاف. دائما كيكون فيهم نفس الطريزه، كتعطي ان بتي رابيل ديال داك الطريزه اللي عندنا في الصدر. كتكون عندنا في القب هنايا، وكتجي ستيل ديالها زوين بزاف. كما قلت لكم راها عريضه ولباسه وفيهم لي طاي بيان سور. اي وحده تبغي تكوموندي غير تقول لنا الطاي ديالها راه غادا تكون متوفره. البنات نسيت ما مونسيونيش لكم اللي بغات تكوموندي شي حاجه، خليت لكم النيميرو ديال الواتساب تواصل معنا فيه، وكاين جوج ديال لي نيميرو التليفون باش يجاوبوكم البنات اون توكا، وتقدروا تاخذوا حتى استشاره على اي ارتيكل بغيتو تشوفوا كيكون سواء في العبايات ولا في القميصات، راه غادي يجاوبوكم زعما بكل صدر رحب. دابا ندوز نوريكم نفس الفصاله مي في طريزه اخرى وستيل اخر.
البنات شوفوا معايا هاد الجلابه شحال كتحمق، فريمون الستيل ديالها زوين بزاف. دائما نفس الفصاله ودائما نفس الثوب. كيف ما قلت لكم هذا الثوب كريب نوعيه ممتازه، فريمون كيجي زوين بزاف. هذا اختلاف ما بينها وبين الجلابه الاخرى هو في هاد الطريزات. الاخرى فيها طريزه كيف ما قلت لكم سميتها ارابيس، كتجي بحال الشكل ديال هذاك الزليج المغربي. مي هذه كتجي طريزه بحال هكا. هما اللي خارجين دايوغ دابا غتكونوا شفتوهم في الجلباس. كيجي الستيل ديالها زوين بزاف. كيف ما كتشوفوا هذه حتى هي طويله مع فتيحات اللي قصارين صغيورين اللي في الجنب. فريمون البنات والله العظيم زعما عيا ما نوصف لكم في الكاليتي ديال الثوب، ما غاداش نوفي حقكم. الثوب اللي مبيض بزاف كيف ما كتشوفوا وخفيف، يعني ماشي شي حاجه اللي غادا تصاهدكم. خلاص في هاد البيريود زعما ديال الصهد هادي. البنات بالنسبه لها الطريزه اللي كيف ما كتشوفوا اللي لابسه معكم دابا، كاين فيها هاد لا كولور هادي، هاد لو غري اللي مخدوم بالبوردو اللي حتى هو كيجي فن بزاف، كيجي كيحمق. كيف ما كتشوفوا لي طاي راهم كبارين، ما نحتاج زعما نوصف لكم الكاليتي ديال الثوب والطاي زعما لباسه تقدر اي وحده تلبسها. خلاص كيف ما كتشوفوا هكا فاش كتلبس هكا كتجي فريمون سبور، كتجي حلوه في اللبسه، تلبسيها مع دي باسكيت. سينو فيها هاد نوار بلو برونز بحال الشكل تقريبا اللي في الطريزه الاخرى، سي جوست كو هنايا مبدله غير الجلابه الاخرى، سي جوست كو قلت لكم بدلت هنايا غير الطريزه. هانتوما البنات بالنسبه لهاد الجلبات كيف ما قلت لكم الثمن ديالهم كيبقى ب 270 درهم. بالنسبه للبنات اللي كيعجبهم ايفازي ولا كيعجبهم الجلابازون بالصاله العاديه، عندنا هذا لو ستيل هذا اللي كيجي هو غزال بزاف. البنات شوفوا معايا هاد لا كولور، هاد الزرق الخزامي دايوغ راه هو اللي خارج في لا طوندونس زعما هاد العام. فريمون حتى هو الستيل ديالو كيجي فن بزاف. هذه كيف ما كتشوفوا معايا راه الفصاله ديالها كتكون فصاله ايفازي. نحاول نهبط لكم الكاميرا باش تشوفوا. كيف ما قلت لكم الفصاله ديالها كتجي ايفازي، كتجي فيها فتيحه هنايا القدام. مي الكميمات كيجيو الكميمات ديال الفصاله المخزنيه ولا الكتف كيجي هابط. هذه هي لا طوندونس اللي كاينه هذا العام، خلاص ما نحتاجش نقولها لكم. بالنسبه للقب هنايا كتجي فيه جوشه بنفس الخياطه بنفس اللون ديال الخياطه. فريمون بنات هادو جوج لباس كيبقاو حتى هما فنين بزاف وكتجي تري كلاس وانيقه. بالنسبه للثمن ديال هاد اللباس كيبقاو ب 250 درهم. وانا غنوريكم دابا لي كولور اللي فيهم. خاص غير الكاميرا تزغلينا لا بغات زعما. الوغ بالنسبه لهاد اللباس عندنا فيها هاد اللوينات بحال هكا. البنات كيجيو فيهم شويه ديال لي زيستراس، كيجي الستيل ديالهم كيعطيهم واحد كتجي زعما انيقه في الشوفه. الوغ هنايا البنات عندنا هاد اللباس هادي، عندنا هادي اللي كتجي في النوار ومخدومه بالاحمر، راه كتجي حتى الكم ديالها مطروز كيف ما شفتوا. ميم في هذه اللي لابسه كيجيو في الصاله ايفازي، راه كيجيو فيهم لي طاي، يعني البنات شوفوا غير لي طاي ديالهم. وهنايا كما قلت لكم راه كتجي فيهم شويشه في القب هنايا اللور. الثمن ديال هاد اللباس البنات كيبقاو ب 250 درهم. عندنا فيهم لي كولور، عندنا فيهم هاد اللوين كيف ما كتشوفوا، وعندنا فيهم هاد الحميمر اللي كيجي مخدوم بالبرونز، كيجي فيه البرونز والارجونتي. كيف ما قلت لكم بنات هادو الثمن ديالهم كيبقى ب 250 درهم. وفيهم لي طاي، كيبقى غير انكم تسولوا على طاي ديالكم، راه فيهم من سمول ميديوم حتى الاكس ال. جوست انكم كيخصكم غير تسولوا على طاي ديالكم. وخلاص كيف ما كتشوفوا معايا وهي ملبوسه راه كتجي فريمون منخويه في اللبسه. غنحاول نهبط لكم الكاميرا باش تشوفوها مزيان. الوغ دابا ندوز نقيس لكم لو ستيل اللي باقي معنا مازال ان شاء الله في جديلبات. الوغ بالنسبه للبنات اللي كيبغيو الالوان الصيفيه وكيبغيو الالوان مبهجه، عندنا هاد الجليبه هذه اللي كتجي في صاله مخزنيه، كيجي لو ستيل ديالها زوين بزاف.
كيف ما قلت لكم بنات هاد الجليبه كيجي اللوين ديالها فريمون الوان اللي كيعطيو الحيويه والنشاط. كيف ما كتشوفوا هنا عندنا هاد الصفيفه اللي خارج دابا شويه الكتريك، هو اللي خارج طوندونس هاد العام. مخدوم هنايا عندي كيف ما كتشوفوا بلارجونتي ومخدوم بلورانج، وهاد الخزي هاد الخطيط هذا كيجي زوين بزاف. كيف ما قلت لكم هذه في الصاله ديالها مخزنيه. بالنسبه لهاد لي زارتيكل اللي غنوريكم دابا مالوغوزمون ما بقاوش عندنا فيهم بزاف، دايوغ باقي عندنا ارتيكل من كل حاجه غنشاركهم معكم. الوغ بالنسبه لهذه مخدومه بخدمه المعلم عقيدات، خدمه نص طوق بلون هانيت، والطريزات هنايا والطريزات في الكتف. الثمن ديال هاد الجليبه البنات كيف ما قلت لكم بيسكو هما اللي بقاو لينا دايرين فيهم صلب كيبقاو ب 230 درهم. باش تكومونديو لارتيكل اللي يعجبكم ولا لارتيكل اللي بغيتو يكفي انكم ديروا كابتور ديكرون. كيف ما قلت لكم يكفي انكم ديروا كابتور ديكرون على الجليبه اللي بغيتو وتصيفطوها لينا في نيميرو الواتساب اللي كاين عندكم في الشاشه هكا، وان شاء الله غادي تكومونيكي معكم البنت اللي غتكون مسؤوله على لي كومونيكاسيون ديال الواتساب، ويكون غير خاطركم ان شاء الله. دابا ندوز نقيس لكم جلابه واحده اخرى. الوغ بالنسبه دائما البنات اللي كيبغيو في الصاله عاديه عندنا هاد لو ستيل ديال اللباس هكا اللي كيجي حتى هو غزال بزاف. جليبه اللي كتجي تري كلاس، واخا انا لابساها مع دي باسكيت دابا كتجي فريمون فنه. كيف ما كتشوفوا عندنا هاد لو كري مخدوم بهاد الزرق مائي ولا ما عرفت كيفاش كيقولوا ليه، مي لا كولور ديالو فريمون فنه وكتحمق. هنايا الكتيفات عندنا مخدومين بخدمه المعلم، والخدمه بيان سور نص طوق. وهنايا كيجيو الجنيبات كاملين هابطين عندنا بالطص. نحاول نهبط لكم الكاميرا احسن. كيف ما قلت لكم هنا كيجيو عندنا الجنيبات كاملين هابطين بالطص حتى التحتاني ديال الجلابه. هذه جلابه كتجي مسدوده ما فيها لا فتيحه لا والو. بالنسبه للعيالات اللي كيبغوا زعما يلبسوا جلابه في هذا فصل الصيف بلا ما يلبسوا تحت منها شي حاجه، ما تبقايش مبرزطه بصيدانك واش غاديين زعما يبانوا ولا لا. هاد الجلابه باقي عندنا فيها هاد اللون، وباقي عندنا فيها هاد اللوين هذا اللي كيجي كيحمق. هاد لو مارون كراميل مخدوم بهاد هاد الفير كانار كيجي اللون ديالو زوين. هاد الناس بزاف كيف ما قلت لكم كتجي فيه طريزه في الكتف، هنا داخل فيه فير كانار ومخدوم حتى بالبرونز، وكيجي جنيبات كاملين مطروزين. هاد الجلبات كيف ما قلت لكم البنات كيجيو مسدودين. الثمن ديال هاد الجلبات هو 230 درهم. دائما في اطار الجلبات ديال 230 درهم عندنا حتى هاد الجلبه هادي اللي كتجي في صاله عاديه مخدومه ايفازي. كيف ما كتشوفوا حتى هي كتجي مسدوده ما فيهاش فتيحات، كتجي هنايا مخدومه بيض بهاد لو فير كانار، وفيها طريزات بهاد اللوينات. فيها هنايا هاد السومون، فيها هاد الشويبي، فيها هاد لو فير كانار، وفيها لارجونتي. وعندنا حتى هاد الجليبه هادي اللي كتجي في الصاله ديالها كيمونو، كيجيو فيها هنا الجياب. هذه بالنسبه لعندنا هاد الصاله كيمونو دائما ماشي دائما مي غالبا كيكونوا فيهم فتيحات هنا في الجنب بحال الشكل ديال الجليبات اللي غادي تكون في الاول ما كتكونش الفتيحه ديالهم طويله بزاف. الثمن ديال هاد الجليبه البنات كيبقى ب 230 درهم. وبهكا البنات غادا نكون ساليت معكم لا فيديو ديال الجلبات ديال اليوم. كنتمنى انه يكون عجبكم ونال الاستحسان ديالكم. ما نساش نفكركم البنات اللي اول مره كيشوفوا القناه ديالي كنتمنى انكم تشتركوا معايا في القناه بالضغط على زر الاحمر اللي كاين اسفل الفيديو، وتفعلوا الجرس باش توصلوا بالجديد ديال القناه ديالنا ان شاء الله. كنضرب لكم موعد فيديو جديد ان شاء الله. بسلام عليكم.